عاملين ايه النهارده؟ النهارده بقى هناخد الحرف ده. ده حرف مش جديد عشان هو اخر حرف احنا اخدناه، اخر حرف الدال. بس اسمه ايه بقى الحرف ده؟ ذال. طلع طرف لسين. ذال ذال حرف الذال، اخر حرف الدال بس في نقطه على راسي، يعني لو شلت النقطه دي بقى حرف الدال. بس لما بحطها اسم حرف ذال. طلع طرف لسين. ذال. يلا نشوف هنكتبه ازاي. حرف الذال، اخد حرف الدال بس على راسه.